الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، موضع لا كموضع ومسجد لا كالمساجد، هو القبلة الأولى ومسر الرسول مجمع الأنبياء وأرض المحشر والمنشر، إنه بيت المقدس. أحبتي في الله، بيت المقدس هو المسجد الأقصى في مدينة القدس. قال تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. وسمي الأقصى بمعنى البعيد لبعد المسافة بينه وبين القبلة، ويسمى بيت المقدس أي المطهر من الذنوب والمطهر من الأصنام ونحوها. الآن أين حكام المسلمين؟ أين أسلحتهم؟ أين طائراتهم؟ أين وحدتهم؟ أين غيرتهم؟ أين وقوفهم مع إخوانهم؟ أننتظر من النصارى أن ينصروهم أو من مجلس الأمن أو من غيره؟ أين نصرة الإسلام؟ ماذا سيقول الحكام لربنا إذا سألهم عن طفل يتيم وفتاة اغتصبت وهي عفيفة؟ ماذا سيقولون لربهم إذا سألهم: أين أسلحتكم؟ أين طائراتكم؟ أين علاقاتكم؟ أين قراراتكم؟ لماذا لم تفعلوا شيئا؟ ماذا سيقولون الله تعالى: اللهم اشف صدور قوم مؤمنين واذهب غيظ قلوبهم يا منان. سبحانك ما أعلاك وأعزك، اللهم إنا نستنصرك عليه فأرنا فيه عجائب قدرتك يا حي يا قيوم يا رب العالمين. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.